هلو قاعدة مጻእኩም نابناتي channel نلوم زفالطكم نايصوم لمن كيك 290 جرام حرج نورمال حرج 230 جرام شكر 4 جرام بيكنج صودا 260 مليلتر صويا 60 مليلتر زيتي ناي فيجتبل زيتي 8 مليلتر ليمون صماء بقى مجمرة زي نقربها لنا حارجن باترن غيرنا نقربها ማለት مجمرة شحنة زي نقرب حارج ننفي أربعة جرام بايكربونات صودا ويم حنت مانكا ناي شاهي كل حدا شكر ڤجተብል زيتي كل واحد حساب نحبره لمن صماقي مجرشة لمن قريف نقرفه خمس قبل لهم أمانة نقبل لي كن لحصي بلنا رياتهم كي أمانة نحر راح في حناية صعدان نحر آتينا توشتي أي طعمة يمزعني لذي بتشاب راح حركم زي أجرنا نودع أمانة أنا وش 10 دقائق تودع زينا نبعبن 280 دغري 25-30 دقيقة نقطه توصل خلا شعو كمزي توصل كمزي اوص يلا جيب لي عليها خا شكر كغبر لي كن كزحل الله بدن بخزحل الله مزحلت 8 جرام شكر حرج كابز لمن كاني حنت مانكا نايت اولا شو صبو غيرنا نحبرو لنا دحر امنا حافسون قروب مسخي كالي كان اي حافسني صبو قوني يا اخلي خمس كان قبل الله تزحي لا سلازخونه تابل عليه نسنسو ማለት تابل عليه نفسه እንደገና እንሽልማ كي تودي الله جوار ساي كان دمتاي فوكس مغانا كان رأينا مالتي تدعم فوكس كم زنقو أحوز اللو يدعم زنقو أحي بلو بدعم سنتله بس فاقبر كتفتنوا بس فاقبر دماغ الدعموا بزي أجمير له خلينا يصومون فوزي صوم فلسفات صبوق بزي أجميرو يودعنا بعرف خطاتلتي نلومي أبزي كنعطو أبزي زمت زلو بسلام يرخبنا سبسكرايب لايك كومنت مقبر هيتحمقو سلام يرخبنا تحن كمل هاي